ما تعبتوا يا عيال؟ اسمع، اذا جهاز ترى ما لها مفتاح. شلون؟ فك صلصه. لا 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 لا. والله كفته لو انا منك انزله من سيارتك. ترى اسمع، ترى ما لها استماره. شلون؟ ضمان العاب. اسمع.